السلام عليكم، مرحبا بكم عند رونوفاكس. جبت لكم الكاس ديال العصير وفي نفس الوقت عصارة. يجينا بجوج اللوان، اللون ديال البنات ال rose واللون ديال الدراري زرق مغلوق. الشكل ديالو هو هذا. اللي بغاها كاس كيستعملها هكا، استعملها هكا وشرب عادي. بغيتيها عصارة زير هادي وطحن. كتجيب ال charge ديالها كتشارجها هنايا بالخيط ديال ال charge، عندها الخيط ديرها في الضوء تشارجها مزيان وديها معاك فين بغيتي. الرحلة، الناس اللي كيبغيو يديو شوية تاع ال dessert للخدمة، هادي هي الحل. حاجة باش زوينة هادي راه ما يمكنش ليها تخدم الا حيدتي ليها هذا. ها الا دايرين فيها النظام ديال الامان، ما تخاف منها حتى شي حاجة، لا للدراري الصغار ولا وحيد ليها غير هادي راه ما غاديش تخدم مازال. الا بغيتيها تخدم خاصك دير الكاس ديالها وتزيرها مزيان. دير هكا تطحن العصير ديالك وقلب وشرب بالصحة والراحة. مرحبا بالجميع. اللي بغى يكومونديها مرحبا به في الصفحة ديالنا ديال رونوفاكس، يدوز للواتساب يكوموندي ال commande ديالو ومرحبا بالجميع. بالنسبة للثمن راه كتبقى ب 90 درهم فقط.